على دعوة من الشاعر عاطي المعبدي، وجيناكم يا ارحام المعبد مشاركين ومباركين، ونقول للشاعر عاطي كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم في خير. جيناكم ومعنا عطاء وهدية رمزية، سيف مذهب ويستاهل صقر حرب. واقول عاد سلام الله عليكم يا معبد عسكر البارود، سلام سلام حسب الشرع والناس وسوايلها، عدد ممطر على البرزة ولجلج في سماها رعود، وعدد وسيرت بالسيل واخضرت حوايرها. سلام الله عليكم يا معبد عسكر البارود، سلام اسلام حسب الشرع والناس وسوايرها. سلام الله على اهل المعرفة واهل الكرم والجود، سلام من معاليق القلوب ومن ضمايرها. حضرنا حفل من في موقفه وقت الطلب موجود، ابو راشد مجمل حرب ومشرف منابرها. حضرنا والقبايل للحفل جاتكم وفود وفود مع البر والبحر والجو المعبد مسايرها. حضرنا والقبايل للحفل جاتكم وفود وفود مع البر والبحر والجو المعبد مسايرها. ومن قد الوفا بين العرب يلقى الوفا مردود، وعاطي رجل وافي والنشامه من ذخايرها. عليكم زود. وحنا حرب في الجوهر في الواجب سوا وامجادنا في زود. ونعم ونعم. عوايدنا قبيلة حرب الله لا يغيرها. وحنا حرب في الواجب سوا وامجادنا في زود. عوايدنا قبيلة حرب والله لا يغيرها. ولا مثل قبيلة صبح وقت الواقف المشهور بشايرها. كم الطاغي الباشا جمع لاهل الجبال حشود، حشوده باقية في وادي الصفراء مقابرها. هذا التاريخ يشهد يوم زرقات الرماح وقود، وحرب فعلها الباشات ما تحصى خصايرها. وبعد حكم الملك عبد العزيز العادل بن سعود بها ساد الامن والعدل ثم شيد عمايرها. وسلام الله عليكم يا معبد عسكر البارود، سلام اسلام حسب الشرع والناس وسويرها. وسلامتكم ودام تفراحكم يا معبد. غانم حياكم الله. الله يجزيكم، الله يبقيكم ويجزيكم. عندكم غانم يا مرحبا ترحيب السيد، تفضل والله يحييكم.